بدون اي محسنات وبالدقيق العادي حلت لكم النهارده كل مشاكل الكيك الاسفنجي. عملت لكم قبل كده على القناه الكيكه الاسفنجيه وما شاء الله عدت النص مليون وعجبت كل الناس، وبفضل الله كل اللي جربها عجبته جدا جدا. باذن الله النهارده هنعملها بطريقه جديده مختلفه تماما عن اللي عملناها المره اللي فاتت. باذن الله هتطلع ناجحه معاكي من اول مره. وده شكل الكيكه معانا ما شاء الله ناجحه جدا، ما فيهاش ولا غلطه، وطالعه معانا ارتفاعها 10 سم ما شاء الله، ما فيش احلى من كده. شايفين شكل الكيكه معانا؟ وهوريكم برضو شكل الكيكه بعد ما قطعتها. حلوه جدا جدا، طبقات الكيك حلوه قوي. الكيكه طالع معانا 5 طبقات، هوريكم شكل الطبقات دلوقتي. ما شاء الله لونها فاتح، هشه جدا، حلوه قوي قوي. ده شكل الكيك معانا ما شاء الله، مفيش بقى احلى من كده. يا ريت يا جماعه تفجروا الفيديو ده باللايكات، اللايك هو اللي بيرفع الفيديوهات معانا، فيا ريت ما تستخسروش فينا لايك. هنبدا في وصفتنا على طول، بس يا ريت اهم حاجه اللايك يا جماعه. اول حاجه لازم نبدا بيها اللي هي الحله بتاعتنا او الصينيه بتاعتنا. اول حاجه كده انا بطنتها بالزبده وورق الزبده. تمام، الزبده بتفرق جدا يا جماعه وبتخلي الكيكه تطلع معاكي سهل جدا من الحله. طيب انا ما عنديش حله، عشان السؤال ده سالته كتير. ينفع تستخدمي اي صينيه متاحه عندك، بس طبقات الكيكه هتكون اقل بس مش اكتر من كده. تمام، دلوقتي نبدا في المواد الجافه. لازم نبدا في المواد الجافه قبل السايله. اول حاجه كده معايا كوبايه من الدقيق. الكوبايه دي يا جماعه كل اللي هعمله ان انا هشيل منها معلقه. تمام، انا هستخدم كوبايتين من الدقيق، كل كوبايه هشيل منها معلقه، وهقول لكم هستبدل المعلقه دي بايه دلوقتي. يبقى دي كده اول كوبايه معايا، شلت كده منها معلقه كبيره، معلقه الاكل الكبيره. معيار الكوبايه دي يا جماعه 250 ملل. تمام، هنبدا دلوقتي نحط الكوبايه الثانيه ونفس اللي عملته في الاولى، يعني هشيل برضو منها معلقه. والمعلقتين اللي انا شلتهم دول يا جماعه خلاص انا مش محتاجاهم تاني، بس انا حبيت كده قدامكم اوريكم ان انا ايه، الكوبايه كامله بشيل منها معلقه مش اكتر من كده. اهم حاجه يا جماعه عشان الكيكه دي تطلع ناجحه معاكي لازم ننخل الدقيق ده كويس جدا. فدي كده مرحله ان احنا بننخل الدقيق كده مع بعض. كده خلاص الدقيق بتاعنا جاهز. نشوف ايه بقى، ايه المعلقه السحريه اللي هتفرق جدا وتخلي الكيكه عمرها ما تهبط منك، اللي هي معلقه النشا يا جماعه. كل كوبايه شلت منها معلقه دقيق حطيت بدلها معلقه نشا، يعني انا كده هستخدم معايا معلقتين نشا كبار. معلقتين النشا دول يا جماعه عمره ما يخلي الكيكه تهبط معاكي خالص. هنبدا ننخل برضو النشا دي مع بعض. تمام، دي مرحله مهمه جدا جدا يا جماعه. النخل ده ما تستهونوش بيه، لان الهواء اللي بيدخل في الدقيق هو اللي بيخلي الكيكه هشه معانا. وهستخدم معايا كيس بيكنج باودر حجمه 16 جرام. هبدا دلوقتي انخل كده البيكنج باودر على الدقيق، وكده المواد الجافه بتاعتنا تمام. هنبدا نعمل ايه دلوقتي، هنبدا نقلب كده المواد الجافه كويس جدا. تمام، ونركن المواد الجافه دي على جنب. يبقى اول حاجه يا جماعه بنجهزها هي القالب بتاع الكيك او الصينيه بتاعه الكيك، اي صينيه متاحه عندك مش شرط خالص اللي انا استخدمتها. تمام، ونجهز المواد الجافه. بعد كده بنبدا نشتغل في المواد السائله مباشره. هنا بوريك ان انا الدقيق ده مش هستخدمه خلاص على كده، اللي هم المعلقتين. اهم حاجه يا جماعه العجان اللي هشتغل فيه او المضرب اللي هشتغل بيه ما يكونش فيه ولا نقطه ميه. برضو الحله او البوله اللي هستخدمها ما يكونش فيها ولا نقطه ميه، ده شرط اساسي عشان تطلع ناجحه معاكي. هستخدم معايا النهارده 8 بيضات. ده يا جماعه لازم يكون خارج من التلاجة قبلها اقل حاجه بساعه. تمام، هنا هستخدم كده الاول بياض البيض. ودلوقتي كده هنشوف مع بعض ايه الاضافات اللي احنا نحطها على البياض. اول حاجه احطها على البياض هي ربع معلقه صغيره من الملح، معلقه الشاي الصغيره يا جماعه. تمام، وربع معلقه صغيره من الملح. كده تمام جدا. دلوقتي هنضيف مع بعض معلقه كبيره من الخل. الناس اللي بتشتكي ان البيض بيطلع معانا زفر، معلقه الخل دي يا جماعه اولا بتفتح لون الكيك معانا، وثانيا بتخليه مفيش ريحه زفاره. حطيت كده معايا معلقه الخل. تمام جدا. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا نبدا كده مع بعض نخفق ايه البياض. اول حاجه بيكون على سرعه هاديه، وبعد دقيقه كده بنبدا ايه نعلي السرعه مع بعض. وهنجهز دلوقتي معانا كوبايه الا ربع من السكر، السكر العادي جدا مش البودر. انا كده ببدا اخفق اهو معايا. تمام، الناس بقى يا جماعه اللي بتسال هل لازم عجان او لازم مضرب كهربائي، شرط يا جماعه الكيكه دي لازم يكون طبعا يكون في مضرب كهربائي، ما ينفعش خالص المضرب اليدوي. والناس برضو اللي بتسال هل ينفع نستخدم الخلاط، برضو ما ينفعش. الخلاط مش هيديكي القوام اللي احنا عايزينه. تمام، يعني مش هيديكي الفوم العالي اللي هو بتاع البياض. في المرحله دي ببدا انزل بالسكر بالتدريج. انا كده هبدا اعلي السرعه معايا وابدا انزل بالسكر بالتدريج. ما ينفعش يا جماعه ننزل بيه مره واحده. دي مراحل مهمه جدا جدا. انا اسفه جدا لو بطول عليكم في الفيديو، بس عشان اوريكم المراحل صح معاكم وتطلع معاكم ناجحه. فما ينفعش ان انا انزل السكر مره واحده، لازم انزل بيه بالتدريج. كل ما تدوب كميه بنزل كميه تانية وهكذا. المهم بقى يا جماعه ان احنا نخفق البيض ده كويس جدا مده ما تقلش عن 10 دقايق، سواء تستخدمي المضرب الكهربائي او العجان. المهم لما تيجي تقلبي البوله البياض معاكي ما يقعش من البوله، كده تعرفي ان القوام معاكي مظبوط وتمام جدا جدا. هوريكي كده الشكل النهائي بتاعه. شايفين شكل البياض معانا عامل ازاي؟ كاني بضرب كريمه بالظبط. ده كده القوام المظبوط، واعرف ان الكيكه هتطلع معايا ناجحه باذن الله. انا زي ما انتم شايفين كده مشغله معايا كده العجان لمده 10 دقايق.
وبكده يكون البياض معانا جاهز. دلوقتي هنبدأ نشتغل في الصفار مباشرة. تمام. الصفار معايا هستخدم برضو 8 صفار بيض، دول كده 8 صفار بيض هنبدأ نحطهم كده معانا في العجان. ودلوقتي هنضيف عليهم 4 معالق كبار من السكر. تمام. وهضيف دلوقتي عليهم حوالي 3 اكياس من الفانيليا، ولو متاح فانيليا سايله هتبقى حلوه جدا جدا وعمرك ما هتشم ريحه زفاره. ودلوقتي عليهم عصير ليمونه كامله، ودي برضو هتشيل معانا الزفاره وتفتح معانا لون الكيكه. وهنضيف دلوقتي عليهم نص كوبايه من الميه العاديه جدا من الحنفيه. تمام. الكوبايه اللي بستخدمها يا جماعه معيارها 250 ملل. ودلوقتي هنبدا بقى نحط مع بعض 6 معالق كبار من الزيت. هنا الزيت بقى يا جماعه هيدي معانا طراوه للكيك، ومش هيخليكي تحتاجي ان انت تسقي الكيك ده خالص، لانه فيه طبعا نسبه زيوت او دهون، فما ينفعش ان احنا نسقي الكيكه معانا. دلوقتي هنبدا نخفق كده الصفار مع بعض بحيث لانه يفتح معانا. في نقطه مهمه جدا جدا حابه انوه عليها، وهي وان انت بتفصلي الصفار عن البياض. لو نقطه صفار واحده يا جماعه نزلت على البياض مش هينفش معاكي ويديك الفوم العالي، لكن لو البياض نزل على الصفار مفيش مشكله خالص. حتى انا وانا بفصل الصفار عن البياض في كميه من البياض نزلت معايا على الصفار، وده السبب في ان الصفار يكون فاتح معايا بالشكل ده، فمفيش مشكله خالص. دلوقتي هنبدا ندخل الدقيق كده معانا على الصفار. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه الصفار لونه فتح معانا زي ما قلت لكم، لان كان فيه نسبه من البياض. اهم حاجه وانت بتنزلي الدقيق على الصفار لازم تنزليه بالطريقه اللي انت شفتيها معايا دي، لازم تنخليه بحيث انت ترشي كده الدقيق، ما ينفعش تنزلي بيه مره واحده، فلو نزلتي بيه مره واحده ممكن يتكتل معاكي. فهنبدا نرشه بالطريقه اللي انت شفتيها معايا دي لحد ما نخلص كل كميه الدقيق كلها. تمام. يعني تبداي تنزلي كده بكميه يعني حوالي نص كوبايه بنص كوبايه، مش اكتر من كده، بحيث ان انت تقلبيه كويس معاكي وما يتكتلش معاكي الخليط. وبعد ما نخلص كميه الدقيق كلها هنبدا ننزل بالبياض بتاعنا. برضو البياض هنزل بيه بالتدريج، انزل معلقه واقلب بالشكل اللي هتشوفيه معايا ده، بنزل معلقه وابدا اقلب لحد ما اخلص كميه البياض كلها. اهم حاجه يا جماعه واحنا بنقلب نقلب في اتجاه واحد، دي مرحله مهمه جدا جدا. هنبدا ننزل بالبياض بالتدريج زي ما انت شايفه كده معايا لحد ما اخلص الكميه بتاعتي كلها. اتمنى لو وصلت للمرحله دي ولسه ما حطيتيش لايك يا ريت تحطي لايك للفيديو عشان يرتفع معانا، ولو تشيريه لكل اصحابك اكون شاكره ليكي جدا جدا وهيدعوا لك على الوصفه التحفه دي. كده خلاص انا بدات كده اخلص كميه البياض بتاعتي كلها. تمام. بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده، وهوريكي كده القوام النهائي يكون عامل ازاي. الكميه يا جماعه بتنزلي بيها بالتدريج. ده كده شكل كميه البياض بتاعتي كلها بعد ما ضفتها كده على الخليط بتاع الصفار. ما شاء الله حلو جدا جدا، والقوام كريمي زي ما انتم شايفين كده معايا. كل اللي هنعمله دلوقتي احنا هننزل بقى الخليط بتاعنا في الحله بتاعتنا، وزي ما قلت لكم اهم حاجه التسويه يا جماعه بتدخل على درجه حراره 200، ولازم الفرن يكون سخن من قبلها. تمام. على الرف الوسطاني، دي مرحله مهمه جدا جدا. تمام. بتاخد معاكي حوالي من ساعه لربع ساعه على حسب الفرن عندك. واهم حاجه قبل ما بندخلها بنديها خبطتين على الرخامه زي ما شفتوا كده معايا. وده شكل الكيكه بتاعتنا، انا خدت معايا بالظبط ساعه وما شاء الله كانت بالجمال ده. شايفين بقى وانا بشيل ورق الزبده الكيكه معايا اولا يا جماعه هشه جدا جدا، نتيجتها ممتازه. وزي ما قلت لكم معلقه النشا اللي احنا بنحطها معانا دي بتفرق جدا وبتخلي الكيكه عمرها ما تهبط منك. طريقه تقطيع الكيك انا هعملها في الفيديو اللي جاي، هزين الكيكه معاكم واقطعها بالخيط، هتعجبكم جدا جدا باذن الله. انتظروا الفيديو اللي جاي، فيديو التزيين. لو انت مبتدئه هتعرفي تزيني الكيكه بكل سهوله، طريقه هنعملها باذن الله المره الجايه سهله جدا جدا. بكده فيديو النهارده يكون خلص، اتمنى يكون عجبكم، ويا ريت لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، واشوفكم على خير.